مرحبا بالجميع، وتحية خاصة للمشتركين الجدد، فرحت بزاف بالاشتراك تاعكم. Donc ما نطولش عليكم، اليوم جيتكم في nouvelle vidéo في القناة تاع مازال، نوريكم فيها كيفاه نطوي الملابس الكبار وبواحد الاداة يعني عندنا كاع في الكوزينة، ونوريكم ثاني واحد المشتريات تاوعي باش ننظم الملابس الداخلية. تبعوا معايا. الشيء اللي راح نطويو به هو لوحة التقطيع، la planche à découper. شوفوا معايا كيف راني ندير. Donc نحكم الثياب اللي راح نطبقها voilà، ونحط فوقها هذيك لوحة التقطيع la planche à découper، ونطوي الجزء الايسر كما راكم تشوفوا voilà، نزيدو الايمن، بعدا نطوي على ثلاثة على حسب نتوما البلاصة اللي عندكم في البلاكار تاعكم ولا في القجر تاعكم. Et voilà، نزيد نكمل مع اللي بقاو لي ونرجع لكم. والآن حبيت نوريكم كيفاه نطوي الفوطات تاع الحمام بزوج طرق مختلفة. Donc نوريكم الطريقة الأولى، تبعوا معايا الطريقة الثانية. الطريقة الثانية نستعمل فيها سلة، وبعدين نوريكم كيفاه نخدم هاد اللي نغلف بها السلة نخيطهم. Donc السلة généralement نشريهم في القبة ولا نشريهم في الجرح، donc نخيط لهم هادوك les protections. Donc كيما راكم تشوفوا الفوطات au lieu باش نطويهم رايحة نروليهم كيما راكم تشوفوا هكا. وفي الاخير حبيت نوريكم كيفاه نطوي الملابس الداخلية. Donc هاد les boîtes هذوما شريتهم في الجرف، شريتهم هما بالوحدة يتباعوا زعما 70,000، خلاهم لي ب60,000 الوحدة، ce qui fait في ثلاثة شريتهم 180,000. اللي ما يعرفوش الجرف، الجرف هو marché في الجزائر العاصمة، باب الزوار بالتحديد. Donc فيه كلش، فيه اللبسة، فيه الفراش تاع الدار، فيه كلش voilà. Donc راني وريت لكم les boîtes كيفاه دايرين، ونوريكم كل وحده واش ندير بها، تبعوني. La boîte الاولى donc normalement نحطو فيها enfin les ensembles soutien-gorge plus culottes. انا مش راح نوريكم هذا الشيء. Donc انا واش درت فيها؟ درت فيها كاع الاخرين، les foulards و les écharpes تاوعي. La deuxième boîte، كيما تشوفوا هذوك les casiers تاعها دوكا شويه كبار par rapport la boîte الزوجه، donc تقدروا ديروا فيه les nuisettes، les fuseaux، هذوك les leggings، تقدروا ديروا فيه les bodys. وفي الاخير جيتكم بهذا le dernier اللي تقدروا ديروا فيه donc تقاشر ديروهم. En fait هو كبير بزاف، donc انا درت donc تقاشر نحطو واحده فوق واحده و نروليهم، و les culottes كيف كيف نطبقها شويه ومن بعد نروليها. هاي النتيجه في الاخير. Donc شفتو كيفاه درت deux rangées تاع les culottes وزوج تاع التقاشر. ودرك نوريلكم تقدروا كيما هكا ديروهم وحده فوق وحده les boîtes وديروهم في الخزانه تاعكم الا كان عندكم des étagères، كم تقدروا ديروهم في قجر directement كيما راهم هكا، ديروهم وحده قدام وحده كيما راكم تشوفوا. انا درتهم في قجر. لا عجبتكم la vidéo ديروا لي like وما تنساوش تابونيو في la chaîne تاعي وتبارطاجيو في فيسبوك، تويتر، انستغرام، وين تقدروا. ونقول لكم الى اللقاء المره الجايه ان شاء الله في فيديو مقبل.